Salam alaikum, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous êtes en bonne santé, que vous êtes prêts et prêtes pour commencer cette révision. معكم Amira في la chaîne YouTube Learn with Amira. Alors comme promis خاوتي راح ندير le dernier chapitre تاع génétique, le chapitre le plus demandé, c'est les mutations. Très bien. أنا واش راح نعطيكم؟ راح نعطيكم نظرة شاملة على هذا le chapitre ونفهمكم les mutations اللي كاينين وراح تفهموهم بإذن الله. Mais toujours نقول لكم il faut vraiment appliquer يعني l'application هي الصح. يعني faire des زيكزو وتضربوا طلع على لي زيكزامان هذا هو الحل اوكي بصح دوكا كي ندير لكم هاد لا فيديو راح تفهموا واش معناها ميوتاسيون راح تشوفوا شنو هما الانواع تاع لي ميوتاسيون ولا جينيتيك خاوتي كومون دير المفتاح تاع النجاح فيها سي لي زيكزو وتحفظوا لا كوريكسيون كيفاش تكون هذا مكان نبداو ديريكتومون بسم الله دونك ميوتاسيون اول حاجه واش معناها ميوتاسيون Alors les gars, mutation, c'est tout simplement الطفرة. شفاو كنا نقراو في الليسي على الطفرة الوراثية وكنا نقولوا باللي تجي باختلاف تتابع النيوكليوتيدي. مثلا عند الإنسان الطافر نلقاو مثلا نيوكليوتيدا ماشي في بلاصتها ولا نلقاو نيوكليوتيدا مغايرة للنيوكليوتيدا تاع الإنسان السليم. تري بيان. هنا راح نفهمكم باللي ميوتاسيون اللي راح نقراوهم يعني لي ميوتاسيون اللي راح نقراوهم في هذا لو شابيتر كاين ثلاثه كاين mutation au niveau du génome donc نفهمكم كاين mutation au niveau des chromosomes ou كاين mutation au niveau du gène. Donc خاوتي كاين au niveau du génome واش معناها الجينوم؟ الجينوم معناها هذاك هذيك التصويره اللي كنت نوريها لكم اللي فيها 23 كروموزوم تاعنا واخر كروموزوم هو الكروموزوم رقم 29. دونك دي فوا خاوتي يخي هما يكونوا ازواج دي فوا كاين واحد يكون فيه ثلاثه مثال هذا دونك هذه سي اون ميوتاسيون وهذه كي راهي او نيفو دو جينوم نسميها ميوتاسيون جينوميك وراح نفهمها لكم ابخي. عندي ميوتاسيون تقدر تكون او نيفو دان كروموزوم في كروموزوم واحد يكون فيه طفره دونك نسميها ميوتاسيون كروموزوميك وعندي ميوتاسيون تقدر تكون او نيفو دان جين ونسميها ميوتاسيون جينيتيك دونك تبعوا معايا نبداو بميوتاسيون ام ça veut dire mutation mutation génétique mutation génétique les gars راح نقسمها لزوج mutation génétique عندي mutation الاولى نسميها mutation ponctuelle bon pardon ما نقدرش نكتب كلش alors ندير هذاك لو تري voilà mutation ponctuelle ou deuxième c'est une mutation chromosomique. Amira, on n'a pas compris. Ça veut dire quoi ça? معناها الميوتاسيون جينيتيك هي الأولى اللي راح نبدا بها والميوتاسيون جينيتيك تتفرع لزوج عندي وحده نسميها ميوتاسيون بونكتويل دوك نفهمكم واش معناها وميوتاسيون كروموزوميك هي الثانيه اوكي تري بيان ميوتاسيون بونكتويل بسم الله mutation ponctuelle خاوتي هي نفسها اللي حكيت لكم عليها اللي يكون اختلاف في نيوكليوتيدا دونك كي تسمعوا ميوتاسيون فوالا باردون كي تسمعوا ميوتاسيون بونكتويل تجيكم في راسكم باللي الطفره راهي في نيوكليوتيدا راهي على مستوى نيوكليوتيدا واحده واش معناها معناها التتابع النيوكليوتيدي بين الانسان السليم والانسان الطافر سي نيوكليوتيدا واحده مثلا هذا ا سي سي وهذا اجي سي هذا قال الانسان السليم هذا الانسان الطافر دونك جي هي طفره هذه سي اون ميوتاسيون بونكتويل بصح الميوتاسيون بونكتويل هذه هي بروحها راح نقسموها لزوج واش من زوج عندي ميوتاسيون لي غا انا جو في با بيردر دو طون دونك نتوما راكم تسمعوني حبسوا لا فيديو فيت ان ريزومي اوكي خاوتي سما ما نقدرش نكتب لكم كلش بون قلنا هاد الميوتاسيون بونكتويل هي بروحها راح نقسموها لزوج عندي ميوتاسيون silencieuse
Voilà. Mutation silencieuse. وعندي mutation faux sens. صح. وشنو هو الفرق ما بين une mutation silencieuse و une mutation faux sens. mutation silencieuse خاوتي على بالكم باللي مثلا بالنسبه للاحواض الامينيه يا اخي الخليه كيفاش تخدم الحمض الاميني. بون يصرى الاستنساخ، مور ما يصرى الاستنساخ يخرج هذاك الايغان ام، وين يروح للهيوله، تصرى في الهيوله الترجمه، والترجمه وشنو هي ترجمه كل شفره الى حمض اميني. ياك هذه نورمالمون شفيتو عليها. وكاين قاموس الشفره الوراثيه لو كود جينيتيك هو اللي تخدم به الخليه، يعني كل شفره تشوف ما يرادفها في هذاك لو كود جينيتيك وتترجمها لحمض اميني معين. الوغ سبحان الله خاوتي، الانسان كيكون عنده الزهر تقدر تكون عنده طفره، بصح كي يكون زهرو مليح الطفره هذيك تعبر لنفس الحمض الاميني تاع الانسان السليم. سبحان الله. وي هذه صاغي. مثلا اي جي سي مثلا، هذه ماشي سور. الاي جي سي نقولوا تمثل لي الحمض الاميني اللوسين، ونقول لكم هذا انسان طافر عنده اي سي سي، بصح اي سي سي ثاني نعبروا بها على اللوسين. دونك في بلاصه الاي جي سي ولا اي سي سي نفس الشيء، يعني راح نبدلوها باللوسين. دونك الانسان هذاك ما عندوش طفره، كي عنده ولا ما عنده سبحان الله سي لا ميم شوز. دونك هذه سي اون موتاسيون سيلونسيوز. موتاسيون بونكتويل النوع سي موتاسيون سيلونسيوز. باغ كونطخ كي تسمعوا موتاسيون فوسونس، موتاسيون فوسونس هنايا سي العكس، معناها كي تكون كاينه الطفره بصح تعبر لحمض اميني اخر، وبالتالي راح ينتج لي بروتين طافر، وبالتالي الانسان هذاك راح مسكين يمرض. فوالا موتاسيون سيلونسيوز et mutation faux sens. J'espère que c'est clair. عندي الثالثة خوتي c'est mutation non sens. ما فيهاش قاع ان سونس، ماشي فو سونس، نون سونس. وش معناها هذه نون سونس أميرة؟ خوتي ايماجينيو، شوف اتوندي اتوندي نعطيكم صح. الوغ نقول لكم هذا شخص سليم، هذه رميزة تاع شخص سليم، تتابع نيوكليوتيدي عن شخص سليم. هذا شخص طافر من زهرو خاوتي الطفرة تكون في النيوكليوتيد الثالثة ويخرج له او ا ا. ça vous dit quelque chose. او ا ا وشنو هي ليغا؟ سي رميزة توقف. برافو. دونك هذه رميزة توقف. دونك هنايا هذه راح تعبر كي تصرى لي الترجمه، هذه راح نعبر بها على رميز التوقف، وبالتالي راح تحبس لي الترجمه. سافو دير يا اما يخرج لي نصف بروتين ولا بروتين مشوه، وحده من الزوج. دونك يا بروتين مشوه يا نصف بروتين. دونك هذه سي اون موتاسيون نو سونس. اوكي خاوتي، جيسبر كو سي كلير. الحمد لله نورمالمون سافا. دوكا من هادوما لي موتاسيون بونكتويل بقاو لي نوعين، مور ما شفت سيلونسيوز، نو سونس، فو سونس. دوكا بقات لي موتاسيون دو فاز دانسيرسيون اي موتاسيون ديليسيون. الوغ هنا واش معناها؟ هنا سي تري تري فاسيل. هنا خاوتي اضافه او نقصان. ça veut dire quoi؟ ça veut dire يا اما الشخص الطافر كي نقول موتاسيون دو فاز دانسيرسيون يزيد له نيوكليوتيد زياده. ça veut dire معناها مثلا النيوكليوتيدات تكون هكا او ا او ا جي، زعما او ا جي هذه هي نيوكليوتيده، ومن بعد اوب يجي نيوكليوتيد واحد اخر في بلاصه في الجي يدي بلاصه الجي، مثلا هنا سي تي. دونك هذا راح يبدل كاع الحمض الاميني. هذا الحمض الاميني الاول كان حيعبر على او ا جي، يولي يديروا بلاصتو هذايا تي، وتولي عندي رامزه واسمها او ا تي. دونك سي اوتر شوز. اوكي باردون، ماشي او ا تي، اون بو با فير لو تي هنايا، باردون نقولوا سي. فوالا باسكو تي هنايا رانا في او نيفو دايرين. دونك هنايا او ا سي.
اوليو كنت حنعبر على او ا جي وليت حنعبر على او ا سي، وهنا يتشكل لي حمض اميني واحد اخر في الكود جينيتيك، يعني يجيني حمض اميني جديد. دونك هذه ميوتاسيون دو فاز دانسيرسيون. والعكس صحيح، هنا يقدر تكون عندي نوكليوتيدا، مثلا ناخذ نفس المثال او ا جي ومن بعد اوب تتسوبريما لي بون هذه هي النوكليوتيدا، ومن بعد اوب تتسوبريما لي وحده ديليسيون. ابخي كي تتسوبريما خاوتي تولي اللي كانت موراها هي اللي تديبلاستها، دونك تولي او ا سي وتعبر وتشفر يعني لحمض اميني واحد اخر. هادو هما بور لي ميوتاسيون ponctuelles. J'espère que c'est clair. On saute دوكا الميوتاسيون كروموزوميك. alors mutation chromosomique خاوتي هذه سي تكون طفرة على مستوى الكروموزوم، والكروموزوم راح نمثلوه يا اما هكذا يا اما هكذا كيما تحبوا، انا راح نمثلوه هكذايا. اوكي دونك هذه على مستوى الكروموزوم صح. اول طفره تقدر تكون على مستوى الكروموزوم نقول ميوتاسيون دو ديليسيون. نورمالمون جزت عليكم هذه الكلمه سي خاوتي تو سامبلومون نفقدوا منطقه من الكروموزوم. يعني مثلا نتوما كيفاش يعطوا لكم في التمرين، يعطوا لكم زوج لي كروموزوم، واحد واحد اثنين ثلاثة، زعما منطقة واحد منطقة اثنين منطقة ثلاثة، والدوزيام يقول لك منطقة واحد ورقم اثنين، ويقول لكم شنو هي الطفرة اللي صرات ميوتاسيون دو ديليسيون باسكو تسوبريمات لي اون سيكونس كومبليت اللي هي رقم ثلاثة. الدوزيام سي ميوتاسيون دو دوبليكاسيون. دوبليكاسيون هنا خاوتي سي العكس، هنا اوليو تسوبريما راح تضاعف، معناها يعطوكم مثلا رقم واحد رقم اثنين رقم ثلاثة، والدوزيام واش راح تلقاو فيه رقم واحد رقم اثنين رقم اثنين رقم ثلاثة. هنا اثنين ماشي ضاعفت زوج خطرات، دونك سي اون دوبليكاسيون، سي اون ميوتاسيون كروموزوميك دو دوبليكاسيون. عندي ميوتاسيون كروموزوميك خاوتي دانفيرسيون. انفيرسيون واش معناها؟ هنايا نورمالمون راكم فهمتوها خاوتي، مثلا عندي رقم واحد رقم اثنين رقم ثلاثة، في انفيرسيون تجيني رقم اثنين ومن بعد رقم واحد ومن بعد رقم ثلاثة. هنا يقدروا يعبروا لكم عليهم بالحروف ا بي سي، بعد لكم بي سي ا. دونك سي اون ميوتاسيون كروموزوميك باسكو او نيفو دان كروموزوم مي دانفيرسيون، يعني تقلبت بلاصه في بلاصه، اون سيكونس دات بلاصه تاع اون سيكونس. لا ديرنيير ميوتاسيون اللي راح نشوفوها في الميوتاسيون كروموزوميك، وهذه خاوتي هي نفسها اللي طاحت في ليكزامان تاع اليو اس تي اش بي، اكزامان تاع ال 2 خاوتي. بون لي ال 2 اللي راح يجوزوا غدوه غاتراباج، بون كوراج. دونك هذه سي اون ترانسلوكاسيون ريسيبروك. ترانسلوكاسيون ريسيبروك سا فو دير كوا؟ هنايا يكونوا عندي زوج لي كروموزوم خاوتي، تبعوا معايا. هنا يكونوا عندي باردون نحبط لكم شويه لا كام بور ميو فوار تري بيان. الوغ يكونوا عندي دو كروموزوم. هنا مثلا شوفوا نبدا نسميهم، هنا منطقه ا، هنا بي، هنا سي، هنا دي، هنا او، هنا اف. هذه في الحاله العاديه، بصح كي تصرى طفره خاوتي شوفوا واش راح يصرى. كروموزوم يدي الكروموزوم الفوقاني يدي المورسو تاع التحتاني، والتحتاني يدي المورسو تاع الفوقاني. شوفوا معايا، دونك هنايا تولي عندي دي ومن بعد بي ومن بعد سي، وهنا تولي عندي ا ومن بعد او ومن بعد اف. كي تشوفوا باللي هذا الدا تاع هذا وهذا الدا تاع هذا او نيفو دو كروموزوم، هذه نسميها ترانسلوكاسيون ريسيبروك. نشوفوا دوكا خاوتي ميوتاسيون جينوميك اللي هي الاخرى تكون او نيفو دو جينوم. خاوتي قلت لكم الجينوم سي هادوك 23 كروموزوم اللي يكونوا عندنا، دونك انا ماشي راح نقدر نرسمهم كاع، مي نتوما راح تفهموا واش حبيت نقصد. تري بيان. دونك خاوتي عندكم هادي جينيرالمون واش يصرى فيها؟ يزيد ولا ينقص واحد من الكروموزومات، هذا مكان. دونك عندي الاولى نسميها نولي زومي. نوليزومي. نوليزومي خاوتي سي بيرت دو دو كروموزوم اومولوج، ça veut dire زوج يروحوا لي كومبليتمون، هذه نسميها نوليزومي. تري بيان. عندي مونوزومي، هنايا سي لا بيرت دان دي دو كروموزوم، يعني يروح مثلا هاد الزوج راهم كيف يروح واحد فيهم. اوكي خاوتي، دونك هادو راني عاودت رسمت تاع مقبل، هذا كي راح غير واحد سي اون مونوزومي. الثالثه سي تري زومي. تريزومي خاوتي سي تو سامبلومون نقدروا نقولوا ثلاثه من لي كروموزوم
يكونوا مع بعضهم. مثلا هنا نورمالمون يكونوا غير زوج باسكو هما زوج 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 زوج. الرقم الكومبلي سي 46. هما 23 ولو فيك كل واحد يكون دوبل دونك 46. بصح احيانا خوتي تلقاو 3 دونك هذه سي اون تري زومي طفره هذه. والاخرى سي تيترا زومي. هنا خوتي سي لا بريزونس دو 4 كروموزوم اومولوج. يعني اوليو يكونوا زوج ما يكونوش ميم با 3 يزيدوا يكونوا 4 دونك يكونوا 4 اومولوج هذه نسميها تيترازومي. الوغ حاجه حبيت نقولها لكم خوتي نهضروا شويه على لوريجين دي ميوتاسيون. خوتي لي ميوتاسيون يا اما عندهم مصدرين، يا اما يكونوا سبونتاني يعني عشوائيا صراو، يا اما يكونوا اندويت مفتعلين. صح وش معناها سبونتاني وش معناها اندويت؟ كي نقول لكم سبونتاني انا راني نهضر جيسبر انتو تكتبوا معايا اوكي يعني يعني بروني دي نوت. سبونتاني خوتي يا اما صرات لي ايرور دو ريبليكاسيون يعني اثناء تضاعف الاديان صارت غلطه اوكي دونك بالاديان بوليميراز دونك سا نا ريان افوار. هنايا سبونتاني باسكو صرات لي ايرور دو ريبليكاسيون ولا مثلا صرات لي اون موديفيكاسيون شيميك او نيفو دو l'ADN يعني بصح سبونتاني غير مفتعلة. بينما كي نقول ميوتاسيون اندويت خوتي هنا يا اما عرضت هذاك المقطع الاشعه ولا لديزاجون فيزيك. شوفوا كي نقول لكم اندويت معناها تعرض لهذاك المقطع لديزاجون فيزيك اللي هما دي غيون فوالا ولا ديزاجون شيميك اوكي اللي نسميهم ديزاجون اوكسيدان باردون اللي نسميهم ديزاجون اوكسيدون فوالا. الوغ هنا سما يا اما الاديان كي صرالو ميوتاسيون سبونتاني تسمى صرالو خطا في الريبليكاسيون داديان ولا صرالو خطا كيميائي موديفيكاسيون شيميك يعني صرا تغيير كيميائي معين. بصح كي نقول اندويت تسمى الاديان يا اما عرضتو على الديزاجون شيميك ولا عرضتو لديزاجون فيزيك. فوالا لي زاجون شيميك c'est des agents oxydants, les agents chimiques c'est des rayons X généralement. Voilà خوتي هكذا نكون كملت لكم لو ديرني شابيتر. جيسبر تستفادوا منه. ما تنسونيش من صالح الدعاء تاعكم ان شاء الله ربي يفرحكم. حلوا تمارين خوتي نوضوا دو بون ماتان عاودوا لي تيدي وان شاء الله فيها خير ان شاء الله ربي ينجحكم. وفوالا الى عجبتكم لا فيديو خلوا لي دي كومونتير لتحت